الكود. السلام عليكم، مساء الخير. حبينا نديرو live على السلعة اللي قدرنا نوفروها اليوم. نستناو يطلع ال live برك باذن الله ونبداو بربي ان شاء الله. طاقيو صحاباتكم، طاقيو بعضكم، وكلكم نحبكم تحضروا. ال prix راهو حاضر. يعطيك واحدة ذيك. معليش معليش. ها تفضلي يا مدام. ها معليش معليش. هاي هذه تأدبش. ها انا عطيتك في l'emballage. ها ها سلكي داخله من هاي سلكي داخل خير. اليوم راهو صايوليكس حاضر بقوة بقوة. بانيني ما شاء الله حاضرين les modèles كامل. نستناو شوية يطلع ال live برك ونبداو باذن الله. بريق هذا درنا له ايمن ولا مازال؟ مازال هذا البريق مازال. دونك نديروا له تاع تراب فيه حجم كبير حجم صغير، تقدري تستعملي كل واحد وحده. هاك فيه يجي كل واحد وحده، هاك يجي فوق بعضه. هاكم شنو نديروا له ال prix ايمن؟ نستناو يطلع شوية ال live برك ونبداو باذن الله. كبير الصغير نمشي deux pièces مع بعضهم. نستناو يطلع شوية ال live ونبداو. ربي يعاونك وليدي، ربي يحفظك الام. كاين بانيني هذه 1800 واط 600 prix تاعها راهو مليح، تسخنوا تشوي en même temps. عندنا هذه 1500، هذه تتحل حتى l'arrière تاعها دير 600. كاين هذه ب 550 2000 واط ثاني تتحل، حاجة مليحة ثاني. البيع تاعها بلا garantie كيما المشي تاعها. كاين هذه 1400 ب 400. كيما هادو كل يهزوا زوج حبات حتى لثلاثة. كاين هذه تاع حبه 330 مليحة ثاني. الواط تاعها 900 واط. بسم الله. عندنا هذا الموديل ثاني 550. اصحاب الجملة نزيدو نوضحوا لكم باللي رانا ولينا نماركيو لهنا مش في ال dépôt. مرحبا بكم، quantité راهي حاضره دائما. هذو les échantillons طاقم موس، هذا معاه la louche، معاه حتى اللي يهز البيتزا، معاه كلش. 460 حاجة مليحة بزاف ما شاء الله. les photos اذا كتب ربي بربي ان شاء الله السبت باذن الله نديروا les photos. دوكا نديروا غير ال live. عندنا هذا الشوب تاع 65 فيه الابيض وفيه ال noir مالبري. كاين هذا تاع الطوموبيل ب 60000 حاجة مليحة ثاني premier choix. عندنا تاع الدبشه تاع 50000 راهي زدنا وفرنا منها وهبطنا لها في ال prix. quantité راهي متوفرة. كاين هذا الشوب، كاين هذا تاع 68000 رانا زدنا وفرنا منه. كاين ال quantité كالعادة. كاين هذه الكورده راهم يسقسيو عليها بزاف، فيها les couleurs راهي متوفرة 80000. هذه ال premier choix وتحكم السخانه، تهز قريب فايته نص اطره. عندنا هذا البريق تاع ترك يجي deux étages فوق بعضها كيف يجي، وكل واحد عنده المغا تاعو، تقدري تستعملي كل واحد وحده، يطيبوا في زوج فوق النار، حاجة مليحة. كاين deux pièces 260، كاين deux pièces 240. نزيدو نروحو للكربايه، كاينه تاع 48 راهي مازالتنا وفرنا منها. عندنا الشوب تاع 60000 راهو متوفر تاع الكينغ ما شاء الله. عندنا هذه la râpe اللي راهي دايرة succès كبير، ربي ان شاء الله العشوه ولا بالسبت ولا غدوه نحطوا الفيديو تاعها. دير 200000، دير ما شاء الله، دير البطاطا، دير الزروديه، دير الخيار، دير كلش. عندنا هذه الكربايه تاع 48 راهي توفرت. كاينه تاع 38 ثاني راهي متوفرة. عندنا هذا الطاجين électrique ايمن تاعك هذا ولا خاطي؟ تاعك. كاين هذا طاجين ها هو يشوي ويدير بيتزا كلش، ها ما شاء الله 310 ال prix تاعو. c'est bon صح نقول لك تعمل مفاتح لقيت. كاين هذا ايه معليش، كاين 870 هذو deux pièces يتباعوا بالواحد، دوك من بعد شوي نديروا لهم prix ولا غدوه. كاين هذو 3 pièces ب 850 حاجة ما شاء الله. كاين الكيسان هذو زدنا وفرنا منهم اللي سقساونا عليهم بزاف هاد الخطرات تاع 540. شوب تاع 65، تاع tisane، تاع تاي، تاع كلش راهو متوفر فيه des couleurs. السلة هذه تاع الفواكه ثاني ما شاء الله دير 230، راهي متوفره. شوب 55 في les couleurs، ما كفيناش الوقت باه نطرحوا les couleurs كامل. عندنا هذا الشوب ثاني تاع 50,000، راهو متوفر فيه des couleurs. كاين هذا ب60 ما شاء الله. عندنا المرامط هذول يسقسونا بالواحد، رانا جبنا منهم بالواحد. هاي مكتوبة الورقة في la caisse يا حليم. او جبت ساشيات والله 113 وكل في ثلاثه. احسب هاي الورقة تاعو ثم حليم ثبت بر. المرامط هذول يسقسونا عليهم بالواحد، رانا وفرنا منهم. كاين 260، 280، 370. ال plat تاع البيتزا رانا وفرنا منه. هذا المرة جا موديل جديد يجي طالع مع الحاشية شوي، يدير 22,000، يطيب في الكوشة. عندنا هذا المقله تاع les crêpes، تاع الغرايف، تاع حوايج بزاف، 140، 150، راهي متوفرة حجم كبير حجم صغير. هذا البلاطو ثاني 3 pièces تم 150. زدنا هذه السلة في الشكل مدور حجم كبير 275 ما شاء الله، تزيد النص في الطابله. هذه انا ما طرحناهاش تاع الدقله، هذه عرسه تاع الدقله كانت عندنا وزدنا وفرنا منها. كاين هذا الموس راهو يدور ما شاء الله، في la louche تاعو، في المقص، في كلش، 470. كاين هذا الموديل الفرينوكس كالعادة 290. كاين شوب هذا ب 50. هيا هيا جوكسا من بعد خويا. كاين شوب هذا قلبناه ب 35، راهو سومه هايلة تاع فلامينغو، حاجة مليحة بزاف. عندنا هذا الرحايات اللي دومونداونا فيهم بزاف. هذه كاينه هذه تاع كيلو، تهز كيلو، هاو الشكل تاعها ديال 1900، حاجة مليحة وال original. هذه اللي تبالونسي كاينه تاع 3 كيلو دير 3 ملايين و300. هذه ثاني دومونداوها لي بزاف، رانا وفرنا منها. كاينه تاع نص كيلو 1250، حاجة d'origine والمشي تاعها garantie. كاينه تاع 2.5 كيلو دير 2 ملايين و250. وكاينه تاع 2 كيلو، تاع 2 كيلو 2 ملايين و500. كاينه سله هذه ثاني تاع الخضرة فيها الكبيرة والصغيره، الصغيرة تاعها 220، ال carré كبيرة 280. عندنا هذا الشوب 60,000 ما شاء الله، تاع لولا تاع كادوات. عندنا هذا البريق رانا زدنا وفرنا منه 440، l'original ما يحولش. les cocottes كاين ب 840، كاين ب 800، وكاين ب 740، كاين ب 580، les modèles بزاف. السلعة كيما راكم تشوفوا راهي متوفرة كامل، مرحبا بكم. اصحاب الجملة السبت ما تنساوش، راهي البيع راهو في المحل مش في ال dépôt كيما كنا. المغرفه العادي تاع الدوم شني حاجة مليحه. نوضح حاجة برك، هذه راهي فيها premier choix، فيها deuxième choix. هذه راهي premier choix ما تحول ما والو، كاينه ب 15، ب 12، ب 18، راهي كامل même حتى الموس تاعها راه متوفر يدير 27 الموس تاعها. عندنا هذا المغرفه المعوجه 40,000، حجم كبير اللي تتعلق في الكاس تاع التحلية. عندنا المغارف ال doré اللي طلبوا منا بزاف باه نوفروا لهم بالبياسه كيما نقولوا حنا، راهي متوفرة كاين ب 40، ب 43، ب 38، راهم كامل la gamme كاينه تاعها. كاينه مغرفه تاع القهوة، وكاينه تاع العشاء، كاينه فرشيطه ثاني تاع العشاء والصغيرة تاعها تاع ال dessert. السلام عليكم طار. كاين هذه السوبلا ثاني وفرنا منها اليوم ما شاء الله، ما كفاناش الوقت باه نصوروها. عندنا هذا support تاع طراشن تاع طباسه صغار 55 راهم متوفر. مرميطه تاع الزجاج رانا جبنا منها اليوم، ها هي كيما راكم تشوفوا 110، 150، 210. اللي دومونديو الحجم المتوسط والكبير رانا وفرنا منه. طاجين راهو متوفر 440 يطيب فوق النار في deux couleurs. كاين هذا الشوب راح نصولديوه 35 برك، حجم كبير و inox يحكم السخانه ما شاء الله. هذه كمية تاعو راهي محدودة. المقله راهي متوفرة sauteuse حجم كبير وحجم صغير 325، 335. la série هذه راهي متوفرة 3 pièces، هذا حجم كبير وهذا حجم صغير تاعها بالوحدة 250، 270، 290. كي تعود 3 pièces 790. وهذا الموديل 200، 230، 250. دائما كالعادة متوفرة في ال couleur الحمراء وفي ال noir. وكي تعود 3 pièces هذه 650. ال couscoussière راهي متوفرة ثاني 590، طياب garantie 650، 650 كي تعود la série وبالبياسات تباع هكذا. Quantité راهي متوفره، مرحبا بكم. الريحة تاع deux pièces راهي متوفره، كاينه هذه تاع deux pièces، هذه فيها les goûts ثاني، زوج ب 30,000، الواحدة ب 15,000. هذه يديروها في القش، يديروها كيما نقولوا لنا في الديار partout. مرحبا بكم. البلاطو تاعنا رانا زدنا وفرنا منه 100، 130، 140 كالعاده. بلاطو تاع 10,000 و 5000 ثاني راه متوفر. اصحاب الجملة prix جديد تاعو راهو choc باذن الله. مرحبا بكم، اتصلوا بينا برك. مازال كاين جديد بالسبت باذن الله. جديد ثاني تاع اليوم هذا 3 pièces، هاهم 3 pièces ب100,000. كاين البريق تاعهم ثاني ب100، وكاين حليب وقهوة ب420، وفيها المساعدة باذن الله تاع حليب وقهوه. مرحبا بكم، مرحبا بكم. Plafort 54 راهم متوفر. المنظمات تاع 73,000 متوفرين، تاع 48 خلاص السبت ان شاء الله. سكريه جديدة تاع 75 راهي متوفرة. Les porte-cuillères، مرحبا بكم، مرحبا بكم. طابليه تاع 10,000 راهي متوفرة، اللي خلاص زدنا جبنا منها. ال lave تاع 19,000 راهي متوفرة، même صحاب الجملة ثاني راهي متوفرة وسعر مليح بزاف. مرحبا بكم، مرحبا بكم. الطبسي هذا وش قعد منه، هذه الكمية، هذه اخر كمية. مرحبا بكم. Plafort راه متوفر تاع 60 والصغير تاع 48. هذاك هو الحساب حليمة. هاي OK، هذا 60,000 الحاجة الكبير، والصغير تاعو 48. هاي تاع four الحاجة اوماس راهي حاضره. مرحبا بكم كالعادة. Les cocottes كامل راهم حاضرين، واللي خلاصوا السبت ان شاء الله نزيدو نجيبو منهم. مرحبا بكم. Pétrin راهي حاضره كالعادة، l'aspirateur، Sonashi. مرحبا بكم. بالسبت باذن الله نزيدو نعاودو لكم live على المباشر. مرحبا بكم، مرحبا بكم. للتوضيح وذاك اصحاب الجملة يبعثوا لنا message في الفايبر باه ناجوتيهم في تاع ال gros. ماناش نزربوا ريبونديو شوية علينا la charge، سامحونا برك. باذن الله السمانه هذه راح نوفروا، نزيدوا كيما نقولوا حنا ندعموا رواحنا في ال page، نديروا معنا deux admins في ال page، ونزيدوا نديروا admin في الفايبر، ونزيدوا admin اخر في الواتساب باذن الله. باذن الله. صاحبي كيكي، كيكي هاو اسلامه كيكي تونس. واش كيكي لاباس؟ امين ان شاء الله، امين ان شاء الله. مرحبا بكم، مرحبا بكم. نوضحوا ثاني حاجة، ماناش نحطوا les prix تاع الحوايج كامل في ال page على جال اللي نبيعوا لهم جملة، parce que حنا ال prix تاع الجملة détail مش بعيد على بعضه. مرحبا بكم، مرحبا بكم كالعادة. هاني ليكس، مرحبا بكم.